Cyclistes Amateurs Alger. رانا في خروبه، هام les membres تاوعنا، voilà هاوليك نجيب تاع برج منايل، l'invité d'honneur تاعنا اللي كان جا ال premier circuit. لا غالب ما كانش vélo كاينه، لا غالب. ما كانش ال vélo، sinon كانوا جا كاع les circuits. Voilà، c'est l'invité d'honneur تاعنا، هذا هو le pilier central تاع les cyclistes amateurs. هاوليك انيس، هاوليك خالد، هام الجماعة تاع فوردلو. On va démarrer dans 5 minutes. كاين ثلاثة عندهم crevaison منين la pompe à essence. Dans 5 minutes on démarre. À bientôt، السلام عليكم. On a démarré، رانا في l'autoroute رايحين direction رويبه بومرداس. او حبيبنا بيبو موموند، هام الجماعه، la cadence هاي بالعقل بالعقل، دوك شوية بشوية راح تزيد ان شاء الله. فريد محمد لمين، يا حبيبي فورتلو تجبد، اي ما على فورتلو. نروحو نشوفو نجيب première position عقابو محمد لمين. يوه او معول نجيب l'invité d'honneur وقلح علينا يا شتوه وقلع نجيب يا اخو. هاوليك l'invité d'honneur نجيب. رانا نديرو une petite halte رويبه، هام الجماعة الحمد لله كاع لحقوا. Voilà، ça s'est très bien passé. وشنو درنا؟ Un bon rythme. انت هو الاخر، la mascotte، la vedette، la star du septième circuit، بيبو مومون مازال طلعها بصح. ان شاء الله تكون معنا وان شاء الله ما تابوندونيش، vous êtes une star. Y a pas طلعه، كاين غير ال plat. هام جماعة تاع فوردلو، محاينك هما اللي داروا sprint، هما اللي داروا لنا الشحنة. معليش بولحيا فريد اخينا، حنا رانا في رويبه والحق البومرداس يا دوكا روح انت ولحقوا. هيا يعطيكم الصحة، à bientôt ان شاء الله. سيدنا خالد رانا خارجين من رويبه، هام الجماعة، هام l'équipe des cyclistes amateurs d'Alger direction بومرداس. إذاعة تلفزيون. واش كنت وجدوا attaque يا جماعة؟ Attaque هيا خلاص. تعال Tonight. Moment اليوم ما نطلقوكش، الكاميرا عساسة عليك حبيب. ها وش قلت؟ ان شاء الله ما نخليوكش يا اخو. مسيو جمال كوبا صحيح. بيبو moment قلت لك ما نطلقوكش اليوم. Circuit اللي جاونا le septième. Islam avec le vilain méchant la pierre. 4 participations, 4 circuits الله يبارك. Un de nos meilleurs cyclistes. يعطيك الصحة إسلام. À bientôt. صحيح. واش راك تضحك انت واش؟ هاولي كامل محمد الامين. واش دولة la première place اليوم ياهو. خلاص هنفردلو les attaques تاع فردلو واعرين، les attaques تاع فردلو واعرين يا جماعة. واش تقولوا في هاد الطريق؟ طريق جديدة. دوك تلحق للغاية direct والله. كاع هكذا، كاع الطريق هكذا يا. L'invité d'honneur, l'invité d'honneur, notre ami Juan Natibos de برج منايل. راهو ما خافش يا بابا. وانتم اصحاب la capitale، اصحاب Alger، تقولوا لنا جبده وما نقدر. بومرداس vous souhaite la bienvenue. Bienvenue aux cyclistes amateurs à Boumerdès. Cyclistes amateurs, voilà. رانا في la plage de بومرداس، دوك كاع نروحو نشبكو نعومو نجوزو فيها ال journée تاعنا. Voilà, très bien. On s'est bien reposé، تغدينا الحمد لله. نجيب toujours تاعنا دوك يكمل هو direct برج منايل ما يحاولش يفهم. هاوليك بيبو moment يا بيبو غير كل مليح يا خو. هاوليك فريد راهم يقولوا بلي il a dépassé même les professionnels. خليو البير بغطاه، ما ندخلوش في التفاصيل. هاي ها محمد الامين، ها جمال كوبا تاع la prochaine course exceptionnelle ان شاء الله. Voilà عندنا un grand cycliste amateur اللي ما جاناش اليوم، c'est bel et bien فارس de بوفاريك. فارس راك خصيتنا بالبزاف. هاو اسلام وهاو جمال كوبا وراني هنايا. والله غير dommage ما جيتش parce que انا جوزنا journée. فارس عيطنا له فارس ما ريبونديش، ما جاش وزيد ما ريبونديش. شهادة. واش تقولوا لفارس اسلام؟ يا فارس رانا في البحر في بومرداس. غاشي دوك التشبكو نعومو تغدينا، ما نحكيلكش يا اخو. عليك هاو فريد طاقت عليك، مازالو ياكل. هاو محمد الامين، هاو محمد بيبو مومون، هاو cycliste amateur Alger. Voilà رانا في ال pont تاع بودواو، رانا مولين ل Alger، هم كاع l'équipe. شوف بيبو مومون قلت لك la caméra ما تقلقكش اليوم. هاو هذا غير يكروفينا، هذايا هبلنا ب les crevaisons، ثلاثة خطوات ويكروفي. تعشي les chambres à air انت. هاو جمال كوبا. Voilà رانا مولين بالعقل بالعقل، ça s'est très bien passé. عمنا فطرنا قصرنا الحالة وشباب، ما كاش بزاف الشمس. هاولي هاو حبيبنا خالد، واش تقول خالد في هذه الخرجة؟ ما تقول والو. ما نزيدش نخرج مع هذا السيد، ما نزيدش تخرج مع هذا اللي كروفي. ولا نجيب له vélo نسقى في داري كي كروفي هذا. سمح فيه direct. Voilà شوفوا الحالة وشباب، الحالة مغيمة، الشمس ماهيش تقيسنا الحمد لله. و c'est à refaire هاد les événements والله غير بزاف fort. ونزيد نلونسي لكم les petits groupes، غير ما تلعبوهاش ماركين وزعما تريزيستيو وتقولوا حنا نخرجوا وحدنا، غير ça vaut pas le coup. و déjà ما تجيوش الخرجه تجي مليحه même بلا بيكم، اما لا ماذا بيكم ما تريزيستيوش وتركعوا وتجيو لعندنا. Voilà راكم فاهمين. Voilà و même ما تجيوش y aura toujours du monde و y aura toujours du succès، وتحبوا ولا تكرهوا، واللي ما عجبوش الحال يروح يشم الحلحال. Cycliste amateur Alger، هاوليك خالد، هاوليك فريد، هاوليك حبيبنا هواري، هواري، هاوليك جمال كوبا، اسلام. اضحك شويه اسلام، ماكش مليح اليوم. هاي très bien خلاص. هاو حبيبنا هاو يهضر في التليفون خلاص. Voilà رانا لحقنا الارديس والحمد لله. Le retour s'est très bien passé. صحاب باب الزوار طلعوا لدارهم، صحاب بومرداس عاودوا ولاو، و l'autre invité d'honneur عاود ولا البرج منايل. Tout s'est très bien passé، لحقنا كاع بخير والحمد لله. Et ça va se refaire. ونعاود نلونسي وين راهو من هيك، جاي واحد اخر محمد لامين. Et on va lancer un message les petits groupes، غير c'est pas la peine تريزيستيو وارواحوا معانا، و les meilleures sorties راهم معانا حنايا. Donc c'est pas la peine تلعبوها ماركين وزعما vous innovez ولا y a pas d'innovation معاكم. C'est معانا اللي كاين خرجات الملاح، c'est معانا اللي كاين التحويتات، c'est معانا اللي كاين الزبو، c'est معانا اللي كاين كلش. Voilà le cyclisme معانا، ارواحوا مرحبا بكم والسلام عليكم، يعطيكم الصحة. هاوليك محمد الامين. Voilà بلا ما تكسر الادوات. هايا très bien.